بسم الله الرحمن الرحيم. هل نؤمن بنبي بعد النبي صلى الله عليه وسلم؟ يدعي خصومنا أننا نؤمن بنبي بعد النبي صلى الله عليه وسلم، ويقصدون من ذلك أننا جئنا بدين جديد وكتاب جديد وشريعة جديدة، وهذا كذب صريح متعمد. فهم يعرفون حقيقة دعوانا، ولكنهم يرتكبون خيانة وزورا، إذ يريدون أن تصل فكرة خاطئة منفرة. والمفاجأة هو أنهم هم من يؤمنون بنبي بعد النبي صلى الله عليه وسلم، ويعتقدون بأن هذا النبي حي في السماء، والنبي صلى الله عليه وسلم قد مات، وأن هذا النبي سينزل إلى الأرض ويكون آخر الأنبياء دعوة وعهدا على الأرض، بينما نحن الذين نرفض كل هذا، وهذا ما سيتبين بكل وضوح. فالحق هو أن الجماعة الإسلامية الأحمدية هي التي تؤمن بختم النبوة وبالأفضلية المطلقة للنبي صلى الله عليه وسلم، وبأنه لا يمكن أن يأتي نبي بعده قديما كان أو حديثا بدين جديد أو شريعة جديدة، وأن شريعة الإسلام هي الشريعة الأبدية التي لا ينسخ منها حرف ولا يضاف إليها حرف، وأن الإسلام هو الدين الحي الوحيد على وجه الأرض. ولم تقم الجماعة إلا للتأكيد على ختم النبوة وعلى بطلان عقيدة أن نبيا ما زال حيا في السماء سيبعث بعد النبي صلى الله عليه وسلم، وسينسخ عقائد وتعاليم من شريعة الإسلام كما يعتقد خصومنا. فعقيدة خصومنا هي أن عيسى عليه السلام ما زال حيا في السماء، وأنه سينزل بنفسه في آخر الزمان، فيكون بذلك آخر الأنبياء عهدا في الأرض، ويكون نبيا للمسلمين بعد النبي صلى الله عليه وسلم، وتكون مهمته نسخ تعاليم أساسية في الإسلام التي على رأسها الحرية الدينية التي هي قلب هذه التعاليم، حيث سيقاتل الناس كافة ليدخلوا الإسلام قهرا، ولن يقبل منهم سوى أن يسلموا أو يموتوا، وسيخرب المعابد والصوامع ويكسر الصلبان، وسيجري أنهارا من الدماء في الأرض. هذا ناهيك عن العديد من الأحكام الفرعية الأخرى والأخبار القرآنية التي سينسخها بمجرد نزوله، والتي لا حاجة للخوض في تفاصيلها حاليا. أليسوا بذلك يؤمنون بنبي بعد النبي صلى الله عليه وسلم؟ ألم يكسروا بهذه العقيدة ختم النبوة؟ ألم يؤمنوا بذلك أن المسيح سينسخ أجزاء كبيرة من تعاليم الإسلام؟ أما نحن فرغم أننا نعتقد أن خبر النزول في أصله حق، إلا أننا نعتقد أنه سيتحقق تحت ضوابط ختم النبوة الصارمة، ولن يكسر ختم النبوة، ولن يسمح بنسخ حرف أو نقطة من شريعة الإسلام. والواقع أن القرآن الكريم معنا، والسنة النبوية العطرة معنا، والحديث الشريف معنا، والحفاظ على أبدية الشريعة وأبدية خاتمية النبي صلى الله عليه وسلم هي صلب عقيدتنا. فلأن القرآن الكريم يعلن وفاة عيسى عليه السلام بكل وضوح، بل لم يذكر وفاة نبي سوى وفاته عليه السلام، لأنه كان في سابق علم الله تعالى أن عقيدة حياة عيسى عليه السلام ستتسرب إلى المسلمين من عقائد النصارى. لذلك لا نؤمن بحياته في السماء، ونؤمن أنه قد خلا وتوفي كالأنبياء السابقين، وأن الله تعالى لو أراد لنبي أن يبقى حيا فلن يكون ذلك سوى للنبي صلى الله عليه وسلم، إذ يقول تعالى: وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. أما خصومنا فيهجرون حكم القرآن ويؤمنون بحياة المسيح ضاربين به عرض الحائط، كذلك نحن نرى أن القرآن الكريم يعلن صراحة أن عيسى عليه السلام الذي قد مات لن يعود هو بنفسه إلى الأرض قبل يوم القيامة أيضا كما يظن خصومنا، للقيام بهذه المهمة التي وردت في الحديث، إذ يقول تعالى: وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. ونرى أن النبي صلى الله عليه وسلم بنفسه قد فسر هذه الآية في حديث الحوض الذي رواه البخاري ومسلم، والذي كرر فيه النبي صلى الله عليه وسلم قول عيسى عليه السلام ليؤكد أنه قد فارق قومه بالوفاء ولم يرجع إليهم بنفسه ليصلح حالهم. أما خصومنا فلا يقبلون حكم القرآن القطعي ولا تفسير النبي صلى الله عليه وسلم.
كذلك نرى أن الأحاديث تخلو تماما من أسطورة رفع المسيح إلى السماء بجسده، وأن هذه العقيدة دخيلة على الإسلام من عقيدة النصارى. وهناك الكثير من الأدلة التي لا مجال لتبيانها تفصيلا هنا، ولكن بما أن خبر نزول المسيح في آخر الزمان حق وهو خبر متواتر في الأحاديث، فإننا نرى أن المقصود به ظهور شخص مثيل للمسيح في الأمة الإسلامية لن يأتي بدين جديد ولا بكتاب جديد، ولا ينقص حرفا في الإسلام أو يزيد حرفا، وسيكون تابعا كاملا وخادما مخلصا للنبي صلى الله عليه وسلم، ويكون فانيا فيه فناء مطلقا. هذا الشخص لن يكون نبيا بالمعنى الذي يعتقد به خصومنا، فلن يكون مستقلا، ولن تكون لديه سلطة على الشريعة لإحداث تغييرات فيها، لأن النبوة المستقلة التي كانت قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم قد ختمت، انتهت. ولكنه من حيث المقام نبي أيضا، بمعنى أن الله تعالى قد اختاره وكلفه وأظهره على الغيب بأنباء وفيرة تتضمن البشرى والإنذار، وهذا ما يشترك فيه الأنبياء جميعا، ولكنه ليس نبيا بالمعنى الذي في أذهان خصومنا، وهذا لأن خاتمية نبوة النبي صلى الله عليه وسلم هي التي أنهت إلى الأبد بعثة أنبياء كالأنبياء السابقين. أما خصومنا فبإصرارهم على حياة المسيح في السماء ونزوله بنفسه في آخر الزمان نبيا بفهمهم للنبوة، فهم يقبلون كسر ختم النبوة عمليا. هذا ناهيك عن الإساءات التي تحملها هذه العقيدة إلى النبي صلى الله عليه وسلم ومناقضتها الصريحة للقرآن الكريم. أما نحن فلا نؤمن بنبي كهذا الذي في أذهانهم يأتي بعد النبي صلى الله عليه وسلم، ونؤمن بأن هذه النبوة التي في أذهانهم قد انقطعت وانتهت، ونحن الذين نحافظ على ختم النبوة، بينما هم يعطون المسيح النازل صفة النبوة المستقلة والسلطة للتغيير في الشريعة ونسخ تعاليمها ويقرون بذلك. فمن الذي يؤمن بنبي بعد النبي صلى الله عليه وسلم؟ أنحن أم هم؟ ومن الذي يرتضي بكسر ختم النبوة ويفضل نبيا على النبي صلى الله عليه وسلم؟ أنحن أم هم؟ ألا ينطبق عليهم المثل رمتني بدائها وانسلت؟ ألم يتضح أنهم يكذبون علينا ويرتكبون الخيانة والتحريف المتعمد؟ ألا لعنة الله على الكاذبين. آمين ثم آمين.